واش قال بوحة طه؟ بوحة. بوحة يا سيدي قال سبح سبح يا عم الحاج. مالك يا عم الحاج في ايه؟ ايوه. واش قالوا الفهم؟ قلت لنا لا راح بوحة خايش بيه الله يظهر تبع مسيكو سيكو. وي ام الفهم واش قلت لهم؟ ليه اغتنام اكبر ليه هي واش تنقول لي كل الله خير ما تقول اذا بها فيها وليدي راهو بها خلاص. واللم باش قالهم؟ احب اقول كل شاب كل بتاع لا تنحرف اني يقولون ما لا تفيد. وفي نهايه الفيديو احب اقول لكم اني بحبكم كلكم. شكرا.